السلام عليكم، اهلا بكم في قناة مانو للهاند ميد والكروشيه. النهارده هشرح لكم طريقة عمل طقم لانجري. الطقم ده عبارة عن توب وجيبة. انا هوضح لكم ازاي ننفذ التوب والجيبة دي، بس هشرح كل جزء او كل قطعة من الطقم ده في فيديو منفصل. النهارده هشرح لكم الجزء الاول وهو التوب، هوضحها لكم بالتفصيل. بس ما تنسوش تشتركوا معايا في القناه، تفعلوا زر الجرس وتشغلوني بلايك وشير عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وما تنسوش كمان تنتسبوا معانا في القناه، وشكرا لكل اللي انتسبوا معانا. ودلوقتي هبدا اشرح لكم طريقه عمل التوب. مبدئيا كده التوب طبعا شكله نفس الشكل بتاع صورة الفيديو. اوكي، بالنسبة للادوات اللي هستخدمها، انا بستخدم خيط قطن وبستخدم معاها ابرة مقاس 3.5 ملم، وهستخدم مقص. طيب، علشان ننفذ التوب بدايته بتبقى عبارة عن ايه؟ زي بنعمل جزء كمر كده. بتاخدي مقاس دوران الجزء الاسفل الصدر، بتاخدي مقاس دوران الجزء الاسفل الصدر، اما ان انت بتعملي غرزه سلسله بالمقاس الدوران وبتشتغلي سطرين من غرزه العمود ولفه، او بنبدا نعمل جزء زي الكمر اللي هو زي ده كده. تمام، وانا بفضل الجزء ده، اسهل بكتير من ان انت تعملي غرزه سلسله. انا بفضل الجزء ده، في نفس الوقت هيبقى معاكي مرن. تمام كده اهو زي ما انت شايفه كده. ولو عملناها بغرزه الاعمده بلفه من السلسله، من غرزه السلسله بالمقاس الدوران الجزء الاسفل الصدر، هتبقى مشدوده شويه. لكن الجزء ده اللي احنا بنعمله بنشتغل عدد سلاسل، بعد كده بنرتفع بالاسطر. تمام، كل ده انا هوضحه لك دلوقتي. زي ما وضحت لك، يفضل ان انت تعمليها بالجزء اللي احنا هنشتغله دلوقتي مع بعض. لكن لو حابه ان انت تعملي غرزه سلسله وتشتغلي فوقيها اعمده بلفه، اوكي مفيش مشكله. تمام. طيب، هنشتغل ازاي بقى؟ هشتغل 8 غرزة عمود بلفة. بسم الله. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. الخطوة اللي بعد كده باخد لفة على الابرة وبسيب غرزة التانية، بدخل في التالتة بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة، باخد لفة واطلع من حلقتين في حلقتين، والغرزة اللي بعدها عمود بلفة. بشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر كده بنفس الطريقة. كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة. تمام، زي ما انت شايفة كده وصلت لاخر غرزة هدخل فيها وهشتغل غرزة العمود بلفة بتاعتي. تمام، الخطوة اللي بعد كده هرتفع ب2 سلسلة، هلف القطعة وهشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة لحد ما بنوصل لنهاية السطر. وفي نهاية السطر بترتفع بالاسطر لحد ما بتوصلي لمقاس الدوران. المقاس الدوران الجزء الاسفل الصدر بتاعك. تمام اهو، تشتغلي كده بالشكل ده. فانا هكمل كده بنفس الطريقة وهرتفع بالاسطر، ترتفعي بالاسطر كده لحد ما بتوصلي لمقاس الدوران. فانا هنا كنت اشتغلت الجزء تمام عشان وقت الفيديو ما يبقاش طويل. اشتغلت الجزء المقاس الدوران، ادي كده، ده كده مقاس الدوران بتاعي. طبعا كادر الكاميرا مش جايبه كله. تمام. طيب، هنشتغل ازاي بعد كده؟ هنبدأ نقفل القطعة بتاعتنا علشان نشتغل على جزء دائري او حلقة دائرية. علشان نقفل القطعة بتاعتنا ازاي هنقفلها؟ بدخل في الغرزة والغرزة المقابلة على طول كده، مش بقص الخيط، ما تقصيش الخيط بتاعك اهو. تمام، الغرزة والغرزة المقابلة، وبنبدأ نشتغل غرزة حشو. كل الغرزة والغرزة المقابلة وبنعمل غرزة حشو، الغرزة والغرزة المقابلة وبنعمل غرزة حشو، وهكذا كده بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لنهاية السطر. طيب، انا كده خلصت خلاص. بعمل ايه؟ بلف القطعة بتاعتي كده بالشكل ده. تمام كده لفيت القطعة. هبدأ ان انا اشتغل ازاي بعد كده؟
هنبدأ نشتغل الفراغات بتاعة التوب بتاعنا. والفراغات هنكونها ازاي؟ اللي هي غرزة الشبكة برتفع ب4 غرزة سلسلة، 1 2 3 4. بعمل ايه؟ بدخل في الغرزة، هي غرزة العمود بلفة علشان معمولة بالعرض بما يعادل غرزتين. اوكي، فبنسيب الجزء ده بنسيبه، بندخل في الغرزة كده نفسها ديت، بعمل فوقيها غرزة عمود بلفة سلسلة، بدخل في الغرزة ديت كده وبعمل غرزة عمود بلفة، تمام، سلسلة، بدخل في الغرزة ديت وبعمل عمود بلفة سلسلة. ما تنسيش السلسلة. بنفس الطريقة كده بشتغل لحد ما بوصل لنهاية السطر. بكمل كده بنفس الطريقة لحد ما بنوصل لنهاية السطر، غرزة عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة، لحد ما بوصل لنهاية السطر. اوكي، طيب انا كده وصلت لنهايه السطر من الفراغات زي ما وضحت لك كده بالظبط. الخطوه اللي بعد كده هعمل ايه؟ انا ارتفعت ب4 غرزه سلسله، ال3 سلاسل بما يعادل غرزه عمود بلفه والسلسله علشان نكون فراغ. فبعمل ايه؟ بسيب الغرزه التانية، بدخل في التالتة كده، بعمل فوق بقفل كده بغرزه منزلقه بالشكل ده. بعد كده برتفع ب4 غرزه سلسله، بدخل عند عمود بلفه، بشتغل عمود بلفه سلسله بالشكل ده، عمود بلفه، تمام، سلسلة، عمود بلفة سلسلة، وهكذا لحد ما بوصل لنهاية السطر. فانا بكمل كده بنفس الطريقة فوق كل غرزة عمود بلفة، غرزة عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة، لحد ما بوصل لنهاية السطر. وبرتفع كمان بالاسطر من الفراغات دي لحد ما بتوصلي لطول التوب اللي انت محتاجاه. مش محتاجة ان انا اوضح لكم اكتر من كده لاني اشتغلتها معاكم في الجيبة، وكمان وضحتها لكم كمان مرة. اوكي، في التوب فبترتفعي كده بالاسطر من الفراغات فوق كل غرزة عمود بلفة سلسلة، عمود بلفة سلسلة، لحد ما بتوصلي لنهاية السطر. وفي نهاية السطر بتدخلي في الغرزة رقم 3 من سلاسل ارتفاع، في السلسلة رقم 3 من سلاسل ارتفاع، وبتقفلي بغرزة منزلقة. وبعد كده بترتفعي ب4 غرزة سلسلة، وبتكرري الخطوات لحد ما بترتفعي بالاسطر. فانا هرتفع بالاسطر كده بنفس الطريقة، وهنرجع مع بعض نقفل جزء التوب ونعمل الاكمام بتاعة التوب بتاعنا. طيب انا ارتفعت بالاسطر لحد ما وصلت لطول التوب اللي انا محتاجاه، خلاص مش محتاجة اكتر من كده. طيب الخطوة اللي بعد كده هنعمل ايه؟ هنبدأ نشتغل جزء كده من سطرين من الاعمدة بلفة علشان نعمل زي الكمر كده، زي ما بنعمله في الجزء اللي من تحت هنعمله في الجزء اللي من فوق برضو علشان نقفل التوب بتاعنا. الخطوة دي بقى هنعملها ازاي؟ هرتفع ب2 سلسلة، هبدأ اشتغل في الفراغ غرزة عمود بلفة، وعلى غرزة العمود بلفة غرزة عمود بلفة. اوكي، بدخل في الفراغ بعمل عمود بلفة، وعلى العمود بلفة نفسه بعمل عمود بلفة كمان، بنفس الطريقة كده لحد ما بوصل لنهاية السطر. في الفراغ عمود بلفة، وعلى العمود بلفة بدخل كده اهو وبعمل عمود بلفة. فبكرر كده الخطوات لحد ما بوصل لنهاية السطر، تمام. هكرر كده الخطوات لحد ما بوصل لنهاية السطر، هرجع اوضح لك هكمل ازاي. انا كده وصلت لنهاية السطر زي ما وضحت لك كده بنفس الطريقة. الخطوة اللي بعد كده بدخل في الغرزة، في اول غرزة بقفل بغرزة منزلقة، وبرتفع. حابة ان انت تخليها يعني سطر واحد من الاعمدة بلفة، اوكي مفيش مشكلة زي ما انت حابة، تمام. حابة تعملي سطر تاني، تمام مفيش مشكلة. بس انا يعني هعمل سطر تاني علشان ما تبقاش من فوق رفيعة، ومن تحت يعني الكنار بتاعها او الكمر بتاعها دوت بيبقى بسيط. هعمل سطر تاني من الاعمدة بلفة، فهرتفع ب2 سلسلة، تمام، وبشتغل فوق كل غرزة عمود بلفة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السطر كده، تمام. فوق كل غرزة غرزة عمود بلفة. فانا هكمل لحد ما بوصل لنهاية السطر. هنرجع مع بعض نعمل الاكمام بتاعة التوب بتاعنا، تمام، وهوضح لكم بعد كده هنكمل ازاي.
طيب انا هنا اشتغلت السطر التاني من غرزة العمود بلفة زي ما وضحتلك كده، وهنا اشتغلت الجزء بتاع الكم دوت اللي بيبقى في الطرف وشبكته بس عشان اوضح لكم الشكل بتاعه بيبقى ازاي. وهنعمل مع بعض الجزء التاني. علشان تنفذيه هتحتاج ان انت تشتغلي سلسلة من مقاس الدوران الجزء بتاع الدراع دوت. تمام. الجزء اللي هو من خلاله هنمرر فيه الجزء الكم، وهنعمل غرزة سلسلة وبعد كده هنشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة. اوكي، نشتغل مع بعض دلوقتي. تعملي غرزة سلسلة بمقاس الدوران وبعد كده هنشتغلها على جزء دائري. طبعا هنقفلها بمنزلقة ايا يكن مقاس الدوران بالنسبة لك ايه، من خلالها بتعملي غرزة السلسلة. انا كده اشتغلت غرزة السلسلة زي ما وضحتلك. الخطوة اللي بعد كده هبدأ اشتغل ازاي. بقفل الغرزة، بدخل في اول غرزة وهقفل بغرزة منزلقة علشان هنشتغل على جزء دائري. تمام بالشكل ده، وهرتفع ب2 سلسلة وهشتغل فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة لحد ما بوصل لنهاية السلاسل اللي عندي. بالشكل ده فوق كل غرزة، فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة. اوكي، وصلت كده لنهاية السطر بنفس الطريقة. فوق كل غرزة سلسلة غرزة عمود بلفة هدخل في الغرزة كده اول غرزة كده وهقفل بغرزة منزلقة علشان اقفل السطر بتاعي. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ ان احنا نعمل الاسطر بتاعة الفراغات ديت. علشان نكونها هنشتغل ازاي. هرتفع ب3 غرزة سلسلة 1 2 3، باخد لفة على الابرة، بسيب غرزة، بدخل في الغرزة اللي بعدها بعمل عمود بلفة. اوكي، بعد كده بعمل غرزة سلسلة، بسيب غرزة، بدخل في اللي بعدها عمود بلفة، سلسلة، بسيب غرزة، بدخل في اللي بعدها عمود بلفة كده، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، وهكذا لحد ما بوصل لنهاية السطر بنفس الطريقة. وصلت كده لنهاية السطر من الفراغات. بدخل في السلسلة رقم 2 من سلاسل ارتفاع وبقفل بغرزة منزلقة. الخطوة اللي بعد كده هرتفع كمان 3 غرزة سلسلة وباخد لفة، بنزل في غرزة العمود بلفة، بعمل فوقيها عمود بلفة. اوكي، بعد كده بعمل غرزة سلسلة، بدخل في الغرزة، بعمل غرزة عمود بلفة، سلسلة، عمود بلفة، سلسلة، وهكذا لحد ما بوصل لنهاية السطر. فوق كل غرزة عمود بلفة، عمود بلفة، سلسلة، لحد ما بوصل لنهاية السطر. وبرتفع بالاسطر بنفس الطريقة لحد ما بتوصلي لطول الكم اللي انت محتاجاه. والخطوة اللي بعد كده هبدأ اعمل معاكم الجزء ده وهنشبك القطعة بتاعتنا. انا هوصل للنهاية هرتفع بالجزء بتاع الكم وهنرجع مع بعض نقفل مع بعض. انا كده ارتفعت للجزء اللي محتاجاه زي ما انت شايفة بالخطوة ديت. الخطوة اللي بعد كده هعمل ايه، هنشتغل زي سطر كده من غرزة النص عمود. هرتفع ب2 سلسلة، هدخل في الفراغ هعمل نص عمود، وعند غرزة العمود بلفة هعمل غرزة نص عمود اهو كده بنفس الطريقة. في الفراغ نص عمود، وعند العمود بلفة هعمل نص عمود كمان اهو بنفس الطريقة كده لحد ما بوصل لنهاية السطر. في الفراغ نص عمود، وعند العمود بلفة هعمل نص عمود. طيب انا كده قفلت السطر بتاعي من غرزة النص عمود زي ما انت شايفة. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ ان احنا نشبك الجزء ده هنا في الجنب هنا كده، بحيث ان هو يبقى الاكمام بتاعتنا
هو اصلا بيبقى زي نظام كب كده. طيب هنشبكه ازاي؟ بندخل كده زي بنعمل غرزة سلسلة وبنقفل اهو بالخيط بتاعنا. تمام، بعمل غرزتين سلسلة كده، وباجي هنا في الغرزة اللي في الجنب ديت بقفل بغرزة منزلقة، بعمل غرزة سلسلة هقص الخيط بتاعي. اوكي بالشكل ده كده انا ثبت ادي الجنب ده وادي الجنب التاني، ثبتهم. طبعا اي خيوط زايده بننضفها بابره التنظيف. تمام. طيب هنا بنعمل شراشيب، حابه ان انت تسيبيها كده اوكي مفيش مشكله، حابه ان انت تعملي الشراشيب هنعملها بطريقه سهله. بتفردي صوابعك كده وبنبدا ان احنا نلف حوالينها كده، او ايا يكن، او قطعه كرتون او كراسه، ايا يكن الشرشوبه انت محتاجاها قد ايه، بناء عليها بتحددي طول الشرشوبه. طيب انا بعملها كده كروكي على اصابعي بس عشان اوضح لكم. وبقص الخيط كده وببدأ اقص الجزء ده. تمام. وبنبدأ ان احنا نجمعهم كده مع بعض. تمام. وبتجي في اي طرف في كل فراغ او في كل ما بين الغرزتين او 3 غرز بنبدأ ان احنا نحط الشراشيب بتاعتنا ايا يكن، مثلا وليكن هتبقى هنا كده. اوكي تمام. طبعا احنا بعد ما بنركب الشراشيب بيبقى منظرها كده، ما بين كل غرزتين او 3 بنركب الشراشيب، وهنا على الاكمام كمان. حابه زي ما وضحتلك بتسيبيها كده من غير شراشيب اوكي مفيش مشكله زي ما انت حابه. الشكل النهائي للتوب بتاعنا بيبقى نفس الصوره بالظبط. وبكده بقى انتهيت من طريقه عمل التوب بكل سهوله. ودلوقتي وصلنا مع بعض نهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استفدتوا وقدرت اشرح لكم طريقة عمل التوب بطريقة سهلة وبسيطة. لو عندك اي ملحوظة او استفسار تقدري تسيبي كومنت اسفل الفيديو او على صفحتنا على الفيسبوك، هتلاقي لينك موجود في الوصف اسفل الفيديو. متنسوش تشتركوا معايا في القناة، تفعلوا زر الجرس، وتشجعوني بلايك وشير لو عجبك الفيديو عشان اقدر اوصل لعدد ناس اكبر. وتقدروا تتابعونا على الويب سايت بتاعنا او على صفحتنا على الفيسبوك وتويتر وانستجرام، هتلاقي اللينكات موجودة في الوصف اسفل الفيديو. اشوفكم على خير الفيديو الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا اله الا الله.